ومع كل مشهد من السكتش ده في حاجات بتتجهز، كواليس كتير، ومخرج بيحاول يحط كل شخصية في مكانها. وده بالظبط اللي بيحصل في قصة خلاصنا. قبل الحدث الكبير كواليس وترتيبات كتير ربنا بيعدها، وبيهيئ الأرض لاستقبال ملك المجد. أشخاص بيتجهزوا ومعجزات بتتحقق، تمهيد لواحدة من أعظم الأحداث. والنهاردة وبعد بشارة العذراء اللي قلبت التاريخ، ربنا بيفتح لنا الستارة على الكواليس الجديدة، مش مع ملاك لكن زيارة لشخص أوقات بتكون هي دي معجزتنا. مريم لسه قلبها مليان أسئلة، بس زيارة إليصابات كانت الأهم. وأول حاجة فكرت تعملها إنها تروح تسند وبس. بيت بسيط وجبل وطريق طويل، لكن لما مريم قالت لإليصابات سلام، كانت دي رسالة الفرح والسلام للبيت. وبمجرد حضورها حس بيه حتى الجنين اللي في بطن إليصابات. وكانت ممكن البشارة تفضل بين مريم وربنا بس، لكن ربنا اختار إن أول فصل في العهد الجديد يكون بين اتنين، بين قلبين. في الأسبوع الثالث مش بنشوف معجزة جديدة، لكن بنشوف أثرها والحضور الإلهي في كلمة بسيطة، في وجودك اللي في حياة حد، وفي مساعدتك للي حواليك، من غير معجزة ومن غير ملاك. وأوقات ربنا مش بيبعت معجزة جديدة، لكن بتكون معجزتنا في الناس اللي حوالينا. عشان كده بتتقال الزوكسولوجية التانية في الأسبوع ده، واللي الكنيسة بتعبر فيها إن اللي حصل ده ما كانش مجرد زيارة، دي زيارة من ربنا نفسه. عشان كده بنقول فيها أنت أرفع من الشروبيم وأكرم من السرافيم، عشان العذراء بقت بتحمل الله المتجسد. علشان كده بقت أكرم من كل القوات السمائية. وده كان نفس السبب اللي عشانه ارتقد يوحنا وهو في بطن أمه. وهي كمان بتأكد امتلاء العذراء من الروح القدس اللي فيها، وبتقول ممتلئة نعمة، ودي بتأكد النص الكتابي. ولما سمعت إليصابات سلام مريم انتقد الجنين، وامتلأت إليصابات من الروح القدس. فالزوكسولوجية بتطوب العذراء وبتردد اللي قالته إليصابات، وبتحتفل بدخول ربنا لبيت البشر اللي حياتهم اتغيرت بمعجزة غيرت العالم. وعشان الزيارة ما كانتش مجرد كلمة، الكنيسة بتاخدنا لأثر المعجزة، مش للملاك اللي ظهر، لكن للبيت اللي اتملى من حضوره. والأول خطوة مشيتها مريم، والأول كلمة نطقتها سلام.